حلمت انه هي حامله قطعه لحم بقر بدون عظم، وهي مطلقه وحامل في الشهر التاسع. قطعة لحم بدون عظم. ايه يعني طيب قطعه بقر، كوكي، لحم بقر. خليها تتابع الدكتور خلال فترة الحمل الأخيرة، اوكي. لأنه العظم هو صلب الشيء، فإنها حامل وحتى تولد، فمعناتها إنه هي ربما يكون مطلقه وحتولد، يعني ما لها كانت خص احنا يعني في ايه الطلاق. كانت احنا مزوجه وطلقت فيه وحب العاده. يمكن أثر عليها نفسيا، فحملها اوكي. يكون شوي ممكن يكون مرهق أو في صعوبة. اوكي. فخليها خبريها، أو فاتنة شو اسمها هي، كوكي. كوكي. كوكي الله يسعدك يا رب إن شاء الله. تابعي حملك لآخر لحظة، لا تستهيني فيه، وخلي أعصابك هادية وابعدي عن المشاكل.